We seeding update. Netherlands now locked in pot 1. Netherlands في ال pot الاول. تونس والباراغواي locked in pot 3. Côte d'Ivoire to KSI, Côte d'Ivoire, Nigeria lose to final, Congo back to pot 3. South Korea now very close to pot 2. Australia is basically out of pot 2 race after Finland lost to Venezuela. تنسيت انا، ما هو بال classement نتاع الفيفا، بال classement فيفا حق. L'Ecuador, Germany get closer to Italy but overtake them they need to beat and hope that don't beat. FIFA points are things stand as 14 نوفمبر. اهم الزبي مزبرها هكا هكا زبور اخوي. تونس اخر جمعية في ال pot الثالث ناي. تونس اخر جمعية في ال pot trois ناي. ديما مدين ريوس هكا بالبزيق، ديما شادين في شعرها السيدة المنوبية. لعبك شكون معانا؟ فرد بونا معانا النرويج حشيناه، معانا الجزائر، مصر، نيجيريا، باراغواي، بولندا، بنما، الزب خسار، اوكرانيا. وال pot deux، pot un، ان شاء الله تجينا المكسيك. لا لا مش مكسيك، ان شاء الله تجينا كندا ولا امريكا. هذوما اخف جمعيات الزب، كندا ولا امريكا الزب، الطف جمعيات، ولا المكسيك الزب. قال لي حتى كندا قوية هي وامريكا. يا وخي عادة شنيا تو في الفول ما عندك ما تختار لك في يقولوها الزب. يا زب تحب نعطيك ايطاليا؟ قلت ايطاليا، بلجيكا، برتغال، برازيل. وين وحدي؟ ومن بعد شكون؟ ومن بعد عندك هني ايران نايك، ايران ولا الاكوادور ولا الجابون نكناها قبل الاسبقيه وما يكرزوا منا زب، وما عندنا معاهم ماضي جميل. الجابون ولا ايران ولا الاكوادور. الدنمارك يت كان تعاود تجي تزبي الدنمارك راني نمشي نكرز، راني الدنمارك راها الدين امها الزب. هيت كوريا تهيت اللي باش تهيت. ومن البوكات برجولية عندك هايتي هذي نيكوها normalement، جامايكا نجم يجي تجي معانا بلاد عربية، ولا بلاد عربية تنجم تجي، اما l'Afrique ليه؟ بلاد عربية تنجم، Afrique ليه؟ هاي من اسيا معناتها هذيك يا نيوزيلاند يا هايتي يا جامايكا، ذو مزبر واحدين. خاطر الاردن كان باش نعاودوا لها باش تنيك، ولا العراق الزبي كانت ترشحت، خاطر العراق تلعب barrage مع الامارات. هيت ايران هكا بيه نتصور بيه. en tout cas ماذا بيا امريكا ولا كندا، امريكا كندا تونس ايران اكوادور، حاجه واحده فيهم. ايران نتصور نجمو نتنيكو معاها زبي، هما عندهم نووي ونحن عندنا البص. وهيت هايتي زبي، هيت هايتي برجولية دزوا معانا، خلي تزهر معانا نهار في coupe du monde. دزوا معانا، رانا زواولة يزبي، لنهار ترشحنا deuxième tour. تتفاعلوا معايا هني هكا هو خويا، ان شاء الله زين. هايتي خويا، النمسا تونس ماتش ودي عام 98، بداو يخرجوا لي في الاطراح القديمه، يراهم فيا اليوتيوب. خا يعطيك عصفور. ما لا لعب وقتها القرعة 3 décembre normalement. عندك امل في المنتخب نتاع coupe du monde هذا؟ شنية امل؟ شنية معناتها عندي امل باش نهزوها؟ والله الحقيقة هذيك هي bro، كان ترشحنا deuxième tour وكا، وكان زعكنا من بعد ولا كل ترحوا ترحوا. man شنية عندي امل؟ زب ترشحنا وكا، باش نلعبوا ثلاثة تراح، كان حشيناها ترشحنا، ما حشيناهوش تحشينا كالعادة. ما شنو حاجة جديدة باش نتأثر؟ ديما كالعادة هذيك هي. امل deuxième tour، نتصور لازمتها نترشحوا deuxième tour الزبي، لازم نترشحوا deuxième tour خاطر خرينا فيه الزب. Good morning, everyone from Tunis. The moment you have all been waiting for, the ultimate street food of Tunis. We're bringing it to you today, and we're starting off with a really little traditional place here. Good morning, everyone. As always,